اي هم شفت هم سمعت مثل انا كادود لك بدي انا فك الدين وانت يا دردود. هاي تعليتها. عودة ابو المولد منزل الجوزه علي وابو الايجار شامر غراضي، والله ما عندي حتى انطيك. ايش خبصتني؟ شنو خبصت؟ اسعار اروح عند حيدر وتعزمني. لحظة، حقيقة جبتك لهذا المكان، أول لحظة بحياتي اريد أعترف لك فيها. لحظة، خلينا نطلب أكل هسه. راغب بين أصابعك علم كيف ذكرني باللحظة وقفت بالحديقة ووقعت الأقلام مالتك، تتذكرين المرحلة الأولى؟ عزيزي المشاهد، تمتع بالمنظر. تحتاج تاكلين، ادري بيك مسوي رجيم، انا راح اكل مكانك. اجمل لحظات حياتي يوم اللي عرفت فيه، صدقيني كمية المشاعر والاحاسيس، يعني حقيقة يعني. خطيه والله خطيه، انت قاعد بالبيت اشوف لحظة ايش يسوي، جاي يبدل هاي الاكلة، يسوي لك ال fries لحم. اجمل لحظتين بحياتي، اللحظة اللي عرفتك فيها واللحظة اللي قعدنا اكلنا هذا الاكل.